مد لي 4000 دينار ومازال ما هدرش، ما قالني اهني لا لا. خايفة ما نكونش عجبته، بصح لا كان رد لي ما يخلينيش معلقه. دوك نفهمكم، هذه الشوفه تاع حاجة شافها واحد ما تعرفوش، يعني étranger غريب عليها ما تعرفوش، جا مد لها 400 الف، شافها وراح، ما رجع لها لا الخير لا الشر وخلاها en attente. البنات نتوما في بلاصتها واش ديروا؟ هي انا نعرف بلي الطفلة اللي تقول عجبها وقبلت ولا ما قبلتش، ياك الطفلة اللي راحوا يخطبوها وتقبلت، تسمى انت اللي اذا عجبك قولي ايه، ما عجبكش قولي لا لا. ماشي هو اللي décider، انت اللي décider حنونه. في غلطه، حطي قيمة لروحك، راكي لاله تنسى. C'est pas lui qui décide, c'est toi. هذا من دوك غير قولي له لا لا، parce que tu mérites mieux. لا لا، tu mérites.